أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم أنا وطفلي. موضوع اليوم هو موضوع حول مرض السكري عند الأطفال. أشنا هو مرض السكري؟ شنو هي العلامات ديالو؟ شنو هي الأسباب ديالو؟ كيفاش نتعايشوا معاه؟ واش كاين شي علاج؟ معنا كالعادة دكتور زكير اختصاصي في أمراض الأطفال اللي غادي يوضح لنا كل شيء على مرض السكري. مرحبا بك دكتور. مرض السكري. Le diabète. Alors le diabète, il y a beaucoup de sortes de diabète qui بزاف. اللي كاين هنا في الطفل هو الديابيت تيب 1 نوع واحد، داكور. وشنو هو الديابيت هذا؟ هو بان الجسم تيدير واحد تيصنع واحد الماده اللي ما يبقاش يعرف الخلايا تاعو، يعني شنو هما الخلايا اللي يبغوا تخدي ديترويت هما البنكرياس. السيل البنكرياس ما تيبقاش هاك البنكرياس ما تبقاش تصنع هذيك الانسولين، داكور. الانسولين ما تيبقاش لنا في الجسم تاعنا، يعني كيكون واحد الطو تاع لو سكر تاع لا غليسيمي طالعه بزاف، هذا هو الديابيت. يعني الطو تاع الغليسيمي في الدم كتكون طالعه، كتكون فايته واحد 1.26 الا كان الطفل ما واكلش، ولا كتكون فايته 2 غرام الا كان الدري واكل. مي خصنا 2 تيست، اون في 2 تيست بور كونفيرمي الديابيت. الوغ باش كنعرفوا الطفل فيه السكر، النوالح العلامات اللي كتقول الاب والام ولدك فيه السكر: الدري يشرب بزاف الماء، الدري كيبدا يدير بيبي بزاف، كيفيق في الليل يدير بيبي، كيشرب في الليل، داكور. الدري كان بروب ما كاينش يدير بيبي في الليل ولا كيدير بيبي في الليل، دونك سي دي سين، داكور. الدري كيبدا يضعف، بورتون تيبدا ياكل بزاف، داكور. الدري كتكون un petit peu fatigué، هادو سي دي سيمبتوم. الا كيبانوا هاد العلامات البنكرياس الا ايتي ديترويت على واحد 80 حتى 90% تاع لي سيلول تاعها ديجا اونتي ديترويت، داكور. كاين حالات اخرين هي لونفون تيدخل في الكوما، تيجيو في لونفون في الكوما، يعني فات الحاله هاد لي سيمبتوم هادو ولونفون تيكون في الكوما، يعني كتكون ايبوغليسي، كيكون عنده ايباغليسيمي ولونفون يفي ان كوما اسيدو ديابيتيك. واش كاين اسباب اللي كتأدي لمرض السكري؟ الو الاسباب تاع السكري كاين جوج حوايج كنعرفهم بزاف. هو ان تروك جينيتيك، يعني كتكون وراثي، يعني تكون الاب ولا الام فيهم الديابيت، يعني 5% لولدهم ولا بنتهم كتكون فيها الديابيت، داكور. وكاين سكون ابل حنا لي فاكتور انفيرومونتو، يعني بيئيه، يعني سورتو لي انفيكسيون، سورتو اون ماتنون كنعرفوا بان الكوكساكي ان فيروس كي سابيل كوكساكي اللي تنكريمين دون الديابيت. كاين لي انفيكسيون، كاين الماكله اللي كناكلو، كاين ان تروك ايموسيونيل، تخلاع ولا ان شوك ça peut déclencher. يعني تكون الطفل عنده لو جين تاع الديابيت، il y a un facteur déclenchant كيكون une infection ولا ايموسيونيل تخلاع ولا il y a un facteur déclenchant، داكور. هادو هما الاسباب. ملي قلتي دكتور قلتي ولا الماكله، يعني شي واحد كلا السكر بزاف، يعني ماشي كناكل السكر، ماشي كناكل السكر كي نجي ديابيتيك، غير كونت جو سوي بورتور دو جين الا كثرت من السكر جو بو ديكلونشي جو بو ديكلونشي ديابيت. مي سي با فورسيمون كناكل السكر، ما ça veut pas dire نخليو الاطفال تاعنا ياكلوا السكر، لا. غير عندنا واحد في الكونتكست ماروكان عندك تاكل صغير يجيك الديابيت، نو. غير نحاولوا نجنبوا السكر، سي تري امبورطون لي زانفون سورتو موان دو 2 ans، سي تري امبورطون. تنقول دائما للامهات ما يعطوش السكر والملحه لي زانفون موان دو 2 ans. جو سوي ديزولي دو ريفينير في هذه القضيه، يعني الاطفال تاعنا اللي قبل من عامين ما ياكلوش السكر، ما ياكلوش الملحه في الماكله تاعتهم، داكور. مي لو فات باش نكثروا من السكر ويكون عندنا حنا الديابيت دون لا فامي، سورتو الا كانت الام غليظه بزاف، وسورتو الا كانت بوندون لا غروسيس كانت غليظه بزاف دا سارتان بورسونتاج، لو ريسك الي تري امبورطون. العلاج، واش كاين شي علاج ولا ما كاينش وغير كنتعايشوا مع مرض السكري؟ C'est une maladie chronique, يعني à vie, يعني مزمنة، d'accord. Le traitement تاعها c'est l'insuline. Donc l'insuline et المشكل تاعو c'est des injections. ما نقدرش نعطيو الطفل بتاع الفم، لأن اللي عطينا الأم بتاع الفم كي دوك l'insuline غادي elle va être détruite par le sucre gastrique, donc on est obligé باش نديرو injection, d'accord. Et le plus important هو le traitement c'est l'insuline. Il faut éduquer les parents, il faut éduquer l'enfant d'abord. التربية ديال الآباء وديال الطفل نقولوا له شنو هو المرض اللي عنده، داكور. يتعايش معاه. الدري يفي لو سبور، يفي ان سبور qui doit être adapté à sa maladie. Il ما كاين مشكل. Il doit manger, il peut manger une alimentation تكون équilibrée. يعني ما نعملوش الطفل بحال عنده مرض شي حاجه خبال، نو يعيش غير il faut une surveillance. يكون عندك واحد الكارني نقيدوا فيه شحال تاع الانسولين عمل، شحال تاع السكر لقى هذيك لي غليسيمي اللي كنديروا واحد التحليل تاع الدم كنعملوها في الصباح تاع الطفل، نعملوا شحال تاع الانسولين تاع لا غليسيمي، نعملوا بعض المرات نعملوا في
ميم شحال تاع السكر كاين في بيبي سي تورينا لو طو تاع السكر داكور تكون واحد لو سورفيونس وتكون لابد يكون لي سويفي باغ ميدسان و سورتو بور il faut éduquer les parents ولا هذا السيد ولا السيده اللي غتسكن هذا الطفل اللي مريض بالسكر. دكتور زكر شكرا على هذه النصائح. اعزائي المشاهدين كنتمنى هذا الشيء يكون وضح لكم شويه اكثر على مرض السكري. كنشكركم على التتبع ديالكم. الى بغيتوا تعاودوا تشوفوا الحلقه ديال اليوم www.mediaintv.com/أنا وطفلي. شكرا على تتبعكم والى الغد ان شاء الله.